هل سألت نفسك يوما لماذا يرتدي الأطباء البلطو الأبيض؟ ولماذا يرتدون الأخضر داخل غرفة العمليات أو الأزرق؟ وما السر وراء إضافة الألوان الأخرى كالأزرق والأخضر والرمادي؟ إليك التفاصيل الكاملة حول سر العلاقة بين الأطباء وهذا اللون. قد يكون الشيء الأكثر رمزية في مجال الطب هو البلطو الأبيض الذي يرتديه الأطباء، والذي اشتق منه مصطلح الجيش الأبيض. وقد يفاجأ البعض عندما يعرفون أنه حتى أواخر القرن التاسع عشر لم يكن الأطباء يرتدون ملابسا بيضاء، بل في الواقع كانت سوداء. وكان اللون الأسود يثير القلق والاكتئاب في نفوس كثيرين، لا سيما المرضى وذويهم، نظرا لأنه مرتبط بالموت في معظم الأحيان. وكان السبب في استخدام اللون الأسود حينها هو إخفاء الأوساخ التي تعلق بملابس الأطباء، حيث أن هذا اللون قادر بشكل كبير عن غيره على هذه المهمة. لكن أدى التقدم الذي طرأ على مهنة الطب إلى إحداث تغييرات على الشكل الذي يظهر به الأطباء أمام الناس. وبالفعل أقدمت المستشفيات على خطوات كبيرة في مجال إدخال اللون الأبيض إلى مرافقها، حتى إذا بدأت في تجهيز أسرتها بالملاءات البيضاء، كما ارتدت الممرضات قبعات بيضاء. أما الأطباء ارتدوا معاطفا بيضاء، والمعروف بالبلطو الأبيض جديد وفاخر، تهدف إلى استعادة ثقة الناس في المستشفيات ومنحهم الأمل في الشفاء. ومن المؤكد أن المعطف الأسود ربما كان عمليا بشكل أكبر من حيث إخفاء البقع والأوساخ، لكن الأبيض أصبح رمزا أساسيا لوجه الطب الجديد. وحدث هذا التحول في لون المعاطف خلال سنوات قليلة، كما تخبرنا رسومات الفنان الأمريكي توماس إيكنز الذي يعد رائد المدرسة الواقعية في الولايات المتحدة.